السلام عليكم اختي وخواتي، تسمحوا لي اليوم على ال live ما واضحش بزاف. فعلا انا بقيت كنشوف كنقول اوف، يعني بغينا بزاف الحوايج يبانوا، ولكن ما تعرفوا كلشي. قال لك كل خيره فات، كل تاخيره فيها خيره. يمكن القدر بغى يعطي فرصة لهذا السيد هذا، السي سفيان قنديل ولا قندوح ولا اش كيقولوا ليه، باش يتراجع، باش يخرج شي تصريح ويعتذر لخوتو المغاربة ولاد الشعب. وداك التبزنيس داكشي كامل راه الا ما تفضحش دابا غيتفضح غدا ولا بعد غدا اولا من الساعه. والاخوان راهم راه وصلوهم الفيديوهات، وصلوا كلشي. اللهم كون راجل وخرج وقول شوف اخوتي، هادشي كنطلب بزاف، انا عارفنا كان هادشي ماشي ديالي، لان الدولة ساقت الخبار انها كتاخذ الفلوس. فضيحة. الناس اللي تشكات قال لك اودي راه ما كيبان والو ما شنا والو. انا غدا كما قلت الصباح غنجي هنا البيرو، غادي ندير فيديو، غادي نوريكم كاع les prix. لا ما وضحش لكم، حطيت لكم تمايا في داك ال live واحد الليانات، ولكن غادي ندخل منهم باش تشوفوا بعينيكم. وراكم عارفين انا ما كنجيب شي حاجة من الهواء. ونتمنى هاد السيد هذا بلاصة ما تكريتيكي مريم كوزميتيك، كون راجل، كون راجل ولا مرة واحدة في حياتك، لانك تفرشتي صافي، تفرشتي القضية تفرشات، وما تنكرش، لان الاعتراف بالحق فضيلة، الاعتراف بالخطا ثاني راه فضيله. يعني يقول فلان فعلا غلط، ماشي انت يا طن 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 وغنسجلوا عباد الله وفابور، ولا كان غنخلص شي l'assurance غنخلصو من جيبي انا، فلوسي الحلال ديالي انا غنخلصو. انا كنقول لك نعاود 20 واحد ان شاء الله غندير لهم قرعه، الاخت هي غادي دير 5، كل واحد في اي منطقة. وكنتمنى كاع الاخوان اللي عندهم قنوات اليوتيوب او الناس متطوعين بغا يديروها، معلوم الى يدخل معنا باش نساعدوا الدراري والبنات اللي باغيين يقراو. اما ديك التجارة اللي كدير نتايا ديال تبزنيس في خوتك المغاربة خرجت فالصو. المهم انا عارف تفرجتي في اللايفات وتفرجتي في كل شيء وسمعتي الصبريون وقلتي لهم انا ما كنعرفش نهضر في اللغة، انا ما كنعرفش نهضر في اللغة فعلا. بصح جيت ولد 9 سنين دابا شرفت وباقي ما كنعرفش اللغة. عندك الحق، غير سبحان الله حتى دوك اللي يهضروا معايا راه تاهما هنود حمر. المهم باش ما نطولش، تهلاو في ريوسكم. غدا ان شاء الله في الموعد، كونوا في الموعد، يكون عندكم الفيديو وشرح ملح ما يخنش كما كم امراة. الله يعاون. اللهم اني بلغت اللهم اشهد.